أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.